السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذا الفيديو نحكي عن كمية دواء الغسيل لازم تنحط بقلب الغسالة، الكمية الأساسية اللي لازم تنحط بقلب الغسالة. طبعا كتير من الناس بتجيني بتقلي عندهم شكايات بيكون من الغسالة، بيقولولي ما عم تنظف الغسالة منيح، عم يطلع الغسيل محور، عم يطلع ريحة بالغسيل. هذا بيكون سبب من السببين، واحد من سببين يلي هو يا دواء الغسيل عنا غير ممتاز مو منيح نهائيا، يا بيكون عنا ست البيت عم تكتر دواء غسيل. لانه في عنا كتير من ستات البيوت بيفكروا انه كترة دواء الغسيل هي اللي بتخلي الغسالة او يطلع الغسيل نظيف 100%. لا بالعكس، هذا شي غلط. كترة دواء الغسيل مو منيحة نهائيا. بيطلع واحد بيطلع الغسيل محور، اثنين عندي بيطلع ريحة بقلب الغسالة، بصير بيعلق دواء الغسيل، بيعلق داير من دار الغسالة. طبعا مو بهذا الجرن اللي انتو بتشوفوه الستانليس، لا، بالجرن الخارجي اللي تحت منه تالي بيطلع بصير بالجوان، بصير عنا بطقطق الجوان داير من دار الغسالة، بيعلق فيه صابون مع الأيام مع الهواء والمي والمواد الكيماوية بطقطق، بصير بيطلع روايح مو حلوة، بينشف مع الأيام. تعالوا معي خليني إلكن على المقدار الأساسي لازم ينحط بقلب الغسالة. أول شي رح ألكن على الدرج تبع الغسالة الموجود عندي، مشان انتو تقدروا عنكن تعرفوا، لأنه هذا شوي بيختلف عن الدروج الغسالات الباقيين. هلا عنا المعطر تبع الغسيل، عنا صاير هون بالعادة بالغسالات الباقيين يا بيجي بالنص يا على اليسار، عنا جاي هون. الوجبة الأساسية تبع وجبة التطهير عندي جاي هون بهذا الجنب. الوجبة الأساسية الغسيل الأساسي عندي جاي بهذا على اليسار مثل ما شايفين معي. هلا خلينا نحكي عن الكمية تبع دواء الغسيل لازم تنحط بقلب الغسالة. طبعا انا بدي احط لكم كنت كمية قدام منكم، بس انا مع الاسف ما عندي دواء غسيل البودرة، ما بستعمله نهائيا، بستعمل دواء الغسيل مثل ما شايفين معي. طبعا نحن ما بنقول على ماركة او شي، بنستعمل دواء الغسيل السائل اللي نحن بنلاقيه انسب يعني وافضل وانظف. دواء الغسيل البودرة كتير في منه عم يجي مضروب، ما عم ناخد نتيجة 100%، او حسب شو بترغب ست البيت يعني. هلا ان كانت غسالتك إن كانت غسالتكم 5 أو 6 كيلو لازم تحطوا، إن كان غسالتكم 5 أو 6 كيلو والغسيل تبعكم مو وسخ كتير، يعني غسيل عرق، في عرق خفيف، يعني غسيل يومي، بنحطله كاسة شاي وحدة مثل ما شايفين معي. كاسة شاي وحدة، كاسة هون على التطهير وكاسة على الغسيل العادي. إن كان نص وسخ بنحطله كاسة وشوي، خلينا نقول كاسة وربع، كاسة وربع هون، كاسة وربع هون. إن كان وسخ كتير، مثلا أواعي شغل أواعي هذا، بنحط له كاسة ونص شاي، كاسة ونص شاي بالتطهير، كاسة ونص شاي بالغسيل العادي. كاسة ونص شاي هذا للغسالة 5 أو 6 كيلو. كاسة ونص للغسيل يكون وسخ كتير. أكتر من هيك يعني فينا نحن نحط لكاستين شاي، بس مو أكتر من هيك، يعني هو كاسة ونص اللي أنا عم بعطيكم الشغلة الأساسية، كاسة ونص. إن كانت غسالتنا 7 كيلو وغسيل تبعنا مو وسخ كتير مثل ما حكينا شكل يومي، بنحط له كاسة وربع بكاسة وربع شاي. إن كان نص وسخ بنحط له كاسة ونص بكاسة ونص. إن كان وسخ كتير بنحط له كاسة وثلاث أرباع. شوفوا، كاسة وثلاث أرباع شاي، كاسة وثلاث أرباع هون وكاسة وثلاث أرباع هون. هذا الغسالة ال7 كيلو غسيل كتير وسخ. غسالة إن كانت 8 أو 9 كيلو وغسيل مو وسخ كتير بنحط له كاسة ونص بكاسة ونص، 8 و9 كيلو. ونص وسخ بنحط له كاسة وثلاث أرباع بكاسة وثلاث أرباع. كتير وسخ، غسيلنا كتير وسخ، غسالتنا 8 أو 9 كيلو، بنحط له كاستين شاي مثل ما شايفين معي، كاستين شاي هون وكاستين شاي هون. هذا للغسيل للغسالة ال8 9 كيلو. الغسالات كل ما بنرتفع نحن بالحجم الغسالة إجباري نرفع الكمية اللي لازم نحطها بالغسالة، كمية دواء الغسيل. الغسالة ال10 و11 كيلو
وغسيلنا مو وسخ كتير، كاسة وثلاث ارباع، كاسة وثلاث ارباع. غسيلنا نص وسخ، بنحط كاستين بكاستين شاي دواء غسيل. طبعا الغسيل عنا كتير وسخ، عفوا بنحط كاستين وربع بكاستين وربع دواء غسيل للغسالة العشرة 11 كيلو. هلا بدنا نحكي انه اذا كان مثلا عم نستعمل، هلا طبعا حجم الكاسة، كاسة الشاي فينا نحجمها بالوزن تكون 80 جرام مثلا. فينا عن المسحوق اللي احنا عم نشتغل عليه مثلا مثل هذا السائل، الغطا تبعنا 100 ميلي. هون بكون انا شرحت لكم الدواء الغسيلي لازم ينحط 100% بقلب الغسالة. ومثل ما شايفين معي هون في عنا شرح كامل عن السائل الأربعة 5 كيلو. طبعا 4 كيلو ما في غسالة، كله 5 وما فوق، بس هن بيحطوا 4 كيلو. إن كان نص كمية مثلا. شايفين معي هون حاطيكم شرح كامل عن السائل. إن كان قليل بنحط له 60 ميلي. مثل ما شايفين بنرجع من هذا على اللي وسخ نص وسخ حاطين له 90 ميلي. طبعا بكل درج هذا بدكم تحطوه. وسخ كتير 120 ميلي، يعني غطا وربع تقريبا. عنا على الغسالات الستة 8 كيلو، قليل وسخ 90 ميلي، أقل من غطا بشوي. وسط وسط 135 ميلي. كتير وسخ 180 ميلي. طبعا تدريجيا يعني فيكم تقولوا على الغسالة 19 كيلو، القليل وسخ غطيين أو 200 ميلي. وسط الوسخ وسط تقريبا 225 فينا نحط أو 230 ميلي. كتير وسخ 265 ميلي أو 260 ميلي. طبعا بيفرق عنا لكم على شغلة، اللي بيستعمل دواء سائل لازم يحط مع كل غسالة بيجي هذا الغطا. طبعا هلا انا جاي بهالموديل، هي الغسالة غسالة اريستون جاي عندي على باب الدرج. لازم بحط هاد اله قرنة، اله هون سكة مثل ما شايفين معي جنبين بينزل فيهم، بننزله هيك للآخر لتحت. طبعا اله فتحات من تحت، وبنفس الوقت بيغنيكم عن العيارات اللي انتو بدكم اياها، مثلا 100 ميلي 200 ميلي كله مسجل، ارقام مسجلة. هذا اللي بيستعمل سائل غسيل، ما بيستعمل بودرة الغسيل. ان شاء الله تكونوا استفدتوا بهالفيديو. بطلب منكم دعم القناة، اللايكات، التعليق، تفعيل الجرس. خليني اشوف في دعم بهذا الفيديو، خليني اشوف في دعم بهذا الفيديو لحتى احطلكم على طريقة خرافية لتنظيف جلايل البيت والتنظيف الابيض.